السلام عليكم. نبداو باش نحكيو على البيسانس. وقت اللي تبدا اون فونكسيون كي سو بريزونت سو لا فورم دون بيسانس دون فونكسيون كيفاش نحسبو لها الديفلوبمون ليميتي نتاعها. التيوريم اللي يمكننا باش نحسبو الديفلوبمون ليميتي هو هذا. Si f admet un développement limité à l'ordre n de parties régulières p en 0, alors f puissance k admet un développement limité au même ordre n en 0, une partie régulière, c'est p puissance k de x. Je n'ai que la partie régulière de f, c'est puissance k. On développe kif. On développe p puissance k de x et on ne garde ou on ne retient que les termes de degré égaux à n. ديما نستعملو ترونكاتور. نستعملو ترونكاتور. دونك هنا بالنسبة للحالة هذه عندنا حاجات لازم نعرفوهم. دونك on a des formules à retenir. نجمو نستعملوهم هذوما في الكالكول دي بيسانس كو سوا في الكومبوزي ولا هونيا. مثلا الفورمول a plus b au carré كي نحسبها نبداو بال a au carré plus b au carré plus 2ab. إذا كان فيها ثلاثة نبدا باللي كاري somme des carrés donc a au carré plus b au carré plus c au carré وبعد نعملو لي دوبل برودوي 2ab 2ac 2bc. تنجم تكون فيها أربع on généralise ديما نحطو لي كاري ساعة وبعد لي دوبل برودوي 2ab 2ac 2bc 2ad 2bc 2bd حتى توصل 2cd توزعهم على بعضهم الكل. كي تبدا او كوب الفورمول نكتبها كيما هكا بالضبط. كي تبدا فيها ثلاثة نوليو نخدمها هكا يعني عبارة كي تبدا بثلاثة عندك ثلاثة ولا حتى أكثر حتى لو كان عندي بلوس دي مثلا هاك او كوب. شنو نعمل؟ نحط هذا نحسبهم كأنها بلوس بي ونطبق على الفورمول ونبدا نحسب دو بروش هاكا تبدا الأولى او كوب وبعد تالي 3 زا كاري فوا اللي بين معقفين هذه الكل entre deux crochets وبعد تالي 3 زا اللي بين معقفين او كاري حتى نوصل لهذيك. وبعد نبدا اذا كان مش نستعمل دو بروش نبدا نحل بشوية حتى احنا بطبيعتنا في الديفلوبمون ليميتي اون فا با توت اكرير. دونك اذا كان يطلع لنا ان تيرم كي ديباس لوردر فولو دونك ما عندنا ما نكتبو حتى شيء. واضح؟ دونك كيف اذا كان تبدا puissance 4 formule du binôme etc. دونك هذوما دي فورمول كي سون اوتيل نستعملوهم دونك في الكالكول نتاع الديفلوبمون ليميتي. باهي توا عندنا ليكزامبل نيميرو 7 هو هذا. On veut calculer le développement à l'ordre 4 en 0 de f de x اللي هي ln de 1 plus x au carré. كيما كنا نقولو مش نعمل مش نحطو الديفلوبمون تاع ln de 1 plus x à l'ordre 4 اللي هو شنو x moins x carré sur 2 plus x3 sur 3 moins x4 sur 4. البارتي ريغولير نهزاها au carré خاطر عندنا هذه au carré ونزيدو بجنبها ان بوتي تو دو اكس 4. هوني نعملو الديفلوبمون شفتوني عندي كاري نتاع 4 تاع 4 كيما كنا نقول نفسرو الساعة مش نبداو اكس او كاري بعد نتعدل الثاني او كاري اكس او كاري تعطيك اكس 4 اون فالو غاردي خاطر 4 ميزلنا في انفيريور ايكال 4 دونك بلوس اكس او 4 سور 2 او كاري معنا 4. كي توصل 4 اش معناها اللي بعده او كاري ماناش ناخدو خاطر اكس 3 او كاري هنا 6 il dépasse حتى اكس 4 او كاري il dépasse دونك الكاريات معاش باش ناخد. نمشي نعمل لي دوبل برودوي تاو 2 فوا اكس فوا موان اكس كاري سور 2 باش تعطيني اكس فوا اكس كاري اكس 3 اصغر من 4 اون فا لا غاردي دونك 2 فوا موان 1 دومي تعطيني موان 1 اكس 3 2 فوا اكس فوا اكس 4 fois x3 تعطيني x4 donc on va regarder 2 fois 1 tiers تعطيني 2 tiers x4
وقت نوصل 4 معناه اللي وراه هذا ماكش مش تاخد خاطر اكس و اكس 4 يلديباس يعطينا اكس 5 يفوت ال4 نتعدى للي بعدها تو اكس كاري شنو 2 فوا اكس كاري فوا اكس 3 عطاتني اكس 5 اذا هذه الاولى عطاتني اكس 5 معناها اللي وراه الكل يلديباس 4 معاش مش ناخد حتى شيء نسكر هكا ونحط بلوس ان بوتي تو دو اكس 4 لما خديناهمش الكل نلقاوهم هون دونك نرتبو الخدمة نتاعنا تعطينا اكس كاري موان اكس 3 تو عندي ان كار بلوس دو تير 3 بلوس 8 صافي 11 11 sur 12 x4 plus un petit taux de x4 دونك هذا بالنسبة للتيورام مع البيسانس ما فيه حتى قلق دونك سهلة باش نحكيو على الكوسيون théorème sur le quotient شفناه si on a une fonction qui se présente sous la forme de f sur g les conditions là il faut que la fonction du numérateur admette un développement limité à l'ordre n de parties régulières p g de x admet un développement limité à l'ordre n de parties régulières r avec g de 0 différent de 0 alors f sur g admet un développement limité à l'ordre n en 0 de parties régulières q q هذيك كاش نتحصل على البارتي régulière on l'obtient par division suivant les puissances croissantes de p partie régulière de la fonction الفوقانية f par r partie régulière de la fonction du dénominateur à l'ordre n وحكينا في فيديو سابق على الديفيزيون suivant les puissances croissantes كيفاش تجي donc هنا on va passer directement à l'acte donc عن f de x déjà هي fonction rationnelle on veut calculer à l'ordre 3 donc développement limité نتاع 1 plus x carré à l'ordre 3 تقعد هي بيد البارتي régulière 1 plus x carré والأخرى كيف 1 moins x plus x carré développement limité البارتي régulière نتاع الفونكسيون هذه يقعد هي بيدها donc direct نعملو division selon les puissances croissantes de ces deux parties régulières كيما تعلمنا نعملها في فيديو سابق donc on va diviser 1 par 1 on va s'arrêter lorsque une évaluation l'évaluation du reste تولي strictement supérieure à 3 donc on divise 1 par 1 تعطيني 1 moins x plus x carré نكتبها هوني نطرح 1 moins 1 تتنحى 0 moins x تعطيني x carré moins x تتنحى الفالواسيون متاع الريست توني مازلت أصغر من 3 نكمل نقسم على تعطيني x نضربها في البولينوم هذا كلش تعطيني x moins x carré plus x 3 donc نطرح تعطيني صفر x carré moins x 3 الفالواسيون 2 مازالت strictement inférieure à 3 نواصل x carré sur 1 تعطيني x carré x carré كي نضرب توا هوني تعطيني x carré fois 1 x carré x carré fois moins x cube تو x carré fois x carré هذه فاتت الثلاثة inutile de l'écrire باش نكتبها بالأحمر هوني تو تشوف ماناش باش نستعملها هذه خاطر الفالواسيون كي يجي وقت معين تولي ما عادش مش ناخدها باش نشوفو كيفاش دونك في البراتيك inutile de l'écrire هذيك دونك x carré moins x carré تعطيني 0 moins x cube plus x cube donc تعطيني صفر moins x4 شوف هنا moins x4 باش تعطيني x moins x4 الفالواسيون نتاعو 4 ça dépasse 3 l'ordre donc on arrête le procédé هوني شفت x4 ما استعملناهاش كنا نجمو نوقفو لي كالكول هوني ديريكت bon f de x alors مش تعطينا الديفلوبمون ليميتي البارتي ريغولير هي لقيناها هناك donc f de x égale 1 plus x carré plus un petit taux de x3 هذا هو donc الديفلوبمون ليميتي de la fonction اللي خديناها اللي هي x carré plus 1 sur x carré moins x plus 1 نشوفو l'exemple اللي من بعد
L'exemple 9, la fonction rationnelle. Donc, on y aide, puisqu'on veut le développement à l'ordre 4, on va diviser 1 sur 1 plus x carré. Donc, on divise 1 à la 1 plus x carré. En suivant les puissances croissantes, et on s'arrête à l'ordre 4 voulu. Donc, on a la division تاعنا قدامنا. ونبداو donc 1 sur 1 باش نقسمو ديما هذا على هذا. C'est 1 نضربو 1 فوق هذا الكل يعطينا 1 plus x carré. 1 moins 1 صفر moins x carré. L'évaluation أصغر من 4 نكمل donc نقسم moins x على 1 moins x نضربو في هذا الكل يعطيني moins x carré moins x au cube. نطرح تعطينا moins x plus x تتنحى moins x carré moins x تعطيني plus x carré يقعد لي 0 moins x au cube تعطينا x au cube. الفاليواسيون تاعو 3 أقل من 4 نواصل x au cube sur 1 تعطيني x au cube. x au cube نضربها فوق هيك تعطيني x au cube وهذه x 4 تو اللي بعد x au cube فوق x carré x 5. دونك هوني نجم ما نكتبهاش x 5 هذه مانيش باش نستعملها خاطر بعد كي نقسم x 5 على 1 تفوت الأربعة. Donc x cube moins x 3 0 moins x 4 تعطيني moins x 4 moins x 5. L'évaluation 4 نواصل moins x 4 sur 1 تعطيني moins x 4 تحصلنا على التيرمينال. نورمالمون انا ريت لي زوبيراسيون حتى زايد حتى باش تاخد تكتفي هذا moins x 4 moins x 5 moins x 6 نشوفو اللي هوني كي نطرحو x 5 12 تعطيني x 6. L'évaluation 6 ici فاتت 4 donc le procédé s'arrête. نكتب alors le résultat f de x اللي هو 1 sur 1 plus x carré. البارتي ريغولير تحصلنا عليها هي 1 moins x plus un petit taux de x4. Résultat final. هنا طبعا في l'exemple 10 عنا f de x et ln de 1 plus x. Sur 1 plus x on veut calculer son développement limité à l'ordre 3 en 0. Donc هنا تو باش نطبقو التيوريم بالضبط. من بكري حاضرين لي فونكسيون on n'a rien à calculer كان ديفيزيون. توا باش نطبقو التيوريم على قاعدة. أول حاجة نكتبو développement de ln de 1 plus x. Là où je le partie régulière à l'ordre 3, c'est x moins x carré sur 2 plus x3 plus un petit taux de x3. اللوتانية زادة حاضرة هوني 1 plus x puisque 1 plus x ديما راه نذكركم تكتب 1 plus x plus un petit taux de x3. Donc حسب التيوريم مش نعملو. On va diviser x. اوكا نلاحظوا اللي en 0 هذه الليميت نتاع 1 plus x في 0 c'est 1 différent de 0. Donc les hypothèses du théorème موجودين. On va calculer donc en divisant suivant les puissances croissantes. هذا donc عندنا x moins x carré sur 2 plus x3 sur 3 البارتي ريغولير نتاع اللوغاريتم نقسمها على البارتي ريغولير الأخرى. Bon, à l'ordre 3 باش نوقفو. donc x sur 1 باش تعطينا x نضربو x و 1 plus x تعطينا x plus x carré نطرحو تعطينا x moins x 0 moins x carré sur 2 moins x carré c'est moins 3 demi. استعملوا calculatrice كان تحبوها plus x3 sur 3. donc توا on va diviser هذا على 1 تعطينا moins 3 demi x carré نضربها في هذه تعطينا moins 3 demi x carré moins 3 demi x carré fois x c'est moins 3 demi x au cube. on retranche نطرح وتعطينا هذه اللي هذه صفر x3 sur 3 moins
moins 3 demi x3 يتولي plus 3 demi شو تعطينا 2 plus 9 قداش 11 sur 6 x3 11 sur 6 l'évaluation تاعهم زادوا divise donc plus 11 sur 6 x3 ما عادش باش ناخذ حتى شيء مادام وصلنا قيل تيرم كان تحب تكمل الديفيزيون تكملها سينو نجمو نوقفو ديريكت خاطر ما عادش باش نستعملو حتى شيء فوالا الفالواسيون باش تعطينا موان 11 sur 6 x4 الفالواسيون فاتت 3 دونك لو بروسيدي ساريت دونك هوني نجيو نكتبو فقط الريزولتا الوغ f de x شنو هو الديفلوبمون البارتي ريغولير هي هذيك x moins 3 demi x carré plus 11 sur 6 x3 plus un petit taux de x3 résultat final. Voilà, نزيدو تدربو هكا عندكم دوتر اكزامبل في الكور زيدو شوفوهم اكتبوهم وشوفوهم كيفيهم حتى كوريجي واي اكزامبل فيه كوسيون تخدم بالطريقة هذه دونك فوالا نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات اخرين.